مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن احسنت احسنت، طيب الله عفواك. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم الفاتحة. كافي جميل. من دار الدنيا جماعة، بالمناسبة. إلى دار الآخرة. هاي جلستنا احنا ما حد يصور، هو التصوير ممنوع، بس هو ما حد قال له ممنوع التصوير. انا الاعلام مالك. هذا الاعلام. هذا المراسل مال الضابط، هذا المراسل. العنتين الخمسة. جت ام البنين تقمط العباس، اجت ام البنين تقمط العباس، وقال لها علي فنش تقمطينه. الله. تقمطين منه وهو يم الروح. يا ابويا. حمزة وهم يبسطك. دمعه دمعه دمعه. اخ يا ولد. يحكم الدنيا وعرشك بساط. الله. الاخرة. وشنو مقر القيادة الجامع العام؟ الله. وشنو اليتيم يكض لك الباب؟ الله. اليتيم يروح يسكن دار الايتام. اي والله، لا حول الله، قاسم الا اكسر ظهرهم. ها؟ الا على قاسم الا اكسر ظهرهم. اي والله، من امه حدد. في حد ما يحرج. يعرفهم باقي. ليش يعرفهم وشردي؟ تعال تعال، ليش يعرفهم وشردي؟ لا لا، تعال تعال مصطفى، راسي ما تخصك، تعال تعال مصطفى، راسي مو يم. ليش شردي؟